هذه المنطقة، اللي هذه المنطقة تعتبر من اغنى المناطق بمدينة اسفي، من اغنى المناطق الفلاحية، واللي فيها الفساد وفيها التهريب وفيها عائلات اللي كتستولي على الثروة وعلى الخيرات ديال هذه المنطقة، ديال سوقها وديال فلاحتها وديال تجارتها، مخبيين وكيحكموا بالمال وبشراء الضمائر وبشراء الناس في الانتخابات الفاسدة، الانتخابات المزورة، الانتخابات اللي كتعتمد على الفقر وعلى الاقصاء ديال الشباب وديال الشعب في هذه المدينة هذه. اذا حنا كجمعية مغربية حقوق الانسان، مكتب مركزي، ندين هذه التصرفات، ندين هذه التجاوزات، ندين هذه الاعتداءات، ونحذر بقوة اي مساس باي عضو، لا في خدمته ولا في حياته ولا في علاقته بالمصالح ديالو. اذا كنوجه واحد التحذير شديد وقسوه، وبانه ما جرى وما سيجري سيبلغ المكتب المركزي بالحداثه ديالو، بالخروقات وبالفساد اللي كاين في هذه المدينة ديال العائلات اللي كتحكم بالقوة وبالمخزن، كتحكم على عباد الله ومخليه التهميش ومخليه كل الشروط ديال التنمية الحقيقية الديمقراطية في هذه المنطقة. كنحييكم اخواني اخواتي الشباب الى الالتحام والى الصفوف ديالكم من اجل مقاومة هذا الاخطبوط اللي جاتم على هذه المدينة وعلى هذه المنطقة، وتحية حقوقيه.